هذا الزيوت كاين الزيت ديال زيت ارغان، زيت تجميل، طبيعيه. هادشي صراحه زوين والله الا زوين. هذا الكسكسو، هاد الكسكسو شنو سميتو؟ الكسكسو ديال الشعير. هذا الثمن ديالو شحال؟ 40 درهم. 20 درهم. 20 درهم. هذا فيه كسكسو الدقيق، فيه ما عرفت، فيه ما عرفت شي 7 ديال الكسكسو، 7 ديال فيه. شحال فيه ديال سميتو؟ شحال فيه ديال العشوب؟ احنا ما كندير العشوب، هي الشعير بوحدو. الشعير بوحدو كندير زيت اركان، ما كندير ديال العشوب. ما كاينش حتى 15 فيها ريحه ديال هادشي. ما كندير كديروا مع الزيت ارغان، زيت ارغان، وكتخليوه حتى كينشف. عاد كتبيعوا كتخورو. وكاين املو. واخا لاله يجيب التيسير الله يسخر لك. دايرين هادي ما عرفت الخيمه ولا ما عرفتش كيقولوا ليها. هذا اللي كيصيبوا ما عرفت الزرابي ولا ديك ما عرفتش كيقولوا ليهم، راه كيديروها الناس ديال الزمان. وجينا لهنايا ما عرفت هنا غيديروا فيه يمكن شي حفله ديال هاد المعرض. وصورت لكم هاد المهم، بغيت نشارك معكم غير هاد الخرجه اللي خرجنا اليوم. صافي ان شاء الله غادي نخليكم معايا باش نمشيو ان شاء الله نهبطوا لجهه البحر. ما عندناش مشكل. المهم جينا لهاد البلاصه. هاد السيد كيدير شنو اخويا كدير هنا؟ البخار. فوالا كدير طواجن ياك؟ كندير طواجن. وش اخر؟ كندير الطواجن والقصريه والقوام اللي كاسخه وكلشي. هضر معاهم انت شنو كدير؟ انا دابا هضر دابا كندير طاجين. ايه بالطراب ولا شنو؟ بالطراب. ايه ماشي بالطين. وكتخلي حتى كينشف. ايه كنعجنو وكنخليه ايه كنحركو كنخليه. هما هادو. هانتوما اللي بغا يجيو عند هذا السيد راه كيدير الطواجن وكيدير هذا الشيء زوين. طاجين شحال الثمن ديال هذا؟ هذاك 25 درهم. 25 درهم. هو اللي فين هذا غتخليه هكا. هذا داير فيه البري ديالو. شحال البري ديال هذاك اللي ملهي؟ هذا 20 درهم. دابا نصاوبو هذا 20 درهم. شي طريقه. دابا هو الطاجين الصحي. هذا هو هذا الطراب طبيعي. ماشي باقي هنا في العشيات. هي ملي نطلعوا من سميتو راه غناخذ عندك شي واحد ان شاء الله. كدير هاد الطواجن صافي ما كدير شي حاجه اخرى؟ ما كنديرش. عندي القوام اللي كاسخون كلشي اول الطبخ كامل. طاجين. كاين الصغار كاين الكبار، كل واحد الثمن ديالو. دابا هذا واش هذا هذا اش من بلاصه؟ اش من بلاد؟ افوزور. جيتي زنيت؟ لا جيتي زنيت. طريق تفراوت.
واخا خويا نهارك مبروك والله يسخر ليك. شكرا بارك الله فيك. خويا بارك الله فيك. المهم احنا جينا هذا نشوفوا هاد ما عرفت دايرين شي حاجه هنايا فاش كيطيبوا الخبز ولا ما عرفتش. هاني ما كتبانش في الشعر شتي راه باقي سخونه كيطيبوا فيها الخبز. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ كديروا شي خبز؟ الخبز ديال العواد؟ كديروا الخبز ديال العواد ياك؟ اغرو من تيركين. واخا تسمحي لي نصور غير لداخل. هذا هو الخبز ديال اش كيقولوا ليه؟ تفرنوت. شحال كتبيعوا؟ 150 ريال. حاجه طبيعيه. الشمس يلا كديروا الطحين ياك القمح ولا ما عرفت الفورسي؟ شحال داير هذا؟ 150. جين فابور. هنا كاينه واحد البلاصه هنايا بلا ما نصورها. كاين واحد البلاصه هنا اللي بغى ياكل يجي ياكل هنايا بحال كيجيب الماكله ديالو من الدار ولا شي حاجه كيجي كياكل هنا. دايرين القيطون هنا ودايرين السداد والطبالي اللي بغى يجي ياكل هنا ياكل. هادو ما عرفت حاطين هادشي ديال داكشي ديال التقاليد الشلوح. هذا ما عرفت كيقولوا ليه القضيب. العشاء ديال الشمس ما كنشوفش. ها هي داكشي ديال النقره البلغه. شحال هاد البلغه اختي؟ 100 درهم. ديال اش من بلاصه؟ لا ما كنصوركش لا لا اش ما البلاد؟ لا ما شربت اي تيسافن بالعقيق. دايرين فيه العقيق. وهذا ديالاش بحال نفس المدينه ياك نفس البلاصه. هذا شحال الثمن ديالو؟ 2400. قولي هاد البخي ديال هادو هادي مختلفين. هادو 100 درهم هادو 2400. علاش هادو 2400 هادو 100 درهم؟ هادو فيهم هاد اللور ياك داكشي علاش غاليين. هادو د العيالات كلشي ياك. هادي عاوتاني النقره ياك. اسني ديال ايت بعمران. السيده راه عارفه قالت لك ديال ايت بعمران حيت هي من ايت بعمران. الله يسخر لك يا حبيبه. الله عجبوني غادي نحلون وغناخذهم معايا زوينين. هذه 40 درهم هذه 20 درهم. هذه شحال؟ هذه حتى هي 20 درهم. التعداد صندوقين. زوينين صراحه والله الا زوين هذا الشيء. كون معايا باش نصور لكم النقره. هذا ما عرفت كيتسمى التاج كبير.
هادي شنو سميتها؟ شنو نقولها؟ تازرزيت. هادي معروفه بالشلوح، هادي تازرزيت. صور اخرى. سمحي لي اختي، سمحي لي واحد دقيقه. عمر هنايا داكشي علاش ما لقيتش باش نصور. كاين هنا هادوك يديروا اتاي كيعملوا اتاي. ما تحركينيش. ثم عارف هادو ديال كيديروا فيهم الريحه لا كيديروا في العراسات ولا في المناسبات بحال هكا، كيديروا في الريحه بحال شي يجوا عندك ضياف ولا ديال التحف ياك. هادشي ديال الكري ديال الصيد بكري بحال التبان. وكاين لا دابا كيحطوا عليه دابا هادشي هاد الصناعه باش كيحرتو هادشي اللي محطوط فوق هنايا كامل باش يلتقوا في البحر. دابا باش داكشي كيفكوا دماغ كنصور لكم غير شويه شويه مع هادشي. هاد الحفله هاد المعرض كبير بزاف، وكون حاجه كنصور لكم فيه شويه شويه، فهمتي؟ ما بغيتش نطول عليكم. هاني رجعت لكم. جينا لحديقة الطيور، هي معروفة في مدينة أكادير. بغيت نصور لكم شوية الحيوانات. هنا فيه الطيور، أنواع ديال الطيور ما عرفت كاين، أنا ما كنعرف السمية ديالهم. المهم هما نصور لكم. هنا بالا كاين، هنا كاين دجاج. بغيمو هادشي صراحه زوين. كاين بطه، هذه ما عرفت هذه سميتها، دار رجلين طوال. واش داير البطاط؟ هنا فوالا هنايا مشينا هنا فيه الشلال، فيه معرض هاد الحيوان. وقت كيعيشوا هادو في الماء ياك؟ كيكونوا في الماء. كياكلوا الدود. هادشي هو الماكله ديالهم. سبحان الله العظيم. الدود الحوت، ما كياكلوش شي حاجه اخرى من غير الدود والحوت. سبحان الله العظيم. اي سبحان الله العظيم.
انا كنصور لكم. هادو ما عرفت كيقولوا شي السميه، ما عرفتش السميه ديالهم. وهي سميت هادو، سميت هادو كيكتبوا السميات ديالهم شي بلاصه هنايا. كاينه هي دابا نشوف شو سميتهم. البطه لا، هذه البطه هذه اللي ما عندهاش رجلين طوال البطه، ولكن الاخرين ما عرفتش سميتهم. المهم بغيت نشارك معاكم الخرجه ديالنا. صافي خليكم معايا باش نشوف بلاصه اخرى باش نصورها ان شاء الله. هنا فيه الشلال، فيه الماء، كوكو كوكو كوكو. هنا فيه الحمام وفيه البطه، فيه البطه والحمام هنا فيه واحد الشلال، ما كيهبط ما كان ما عرفت فين كيمشي هاد الماء. سبحان الله العظيم دايما هاد الشلال هكا داير. عندك طيحي راه هادشي غارق. صراحه الدراري كيعجبهم مرة تخرجيهم يشوفوا هاد المناظر، سيرتو في العطله ولا بحال هكا السبت والحد. بنتي كطلع جبال الحال. نصور معكم غير هاد الشلال. عندك طيحي لا لا لا. صافي ان شاء الله خليكم معايا، راه غادي نهبطوا ان شاء الله. جيت لاكوط نهبطوا البحر نتغداو تماك، وبقاو معايا ما تمشيوش فين. باي باي البنات. واحد المعيزه كنعطيها التوكل. دارت لي في كتلوحو. جات حيدي غتعطيك، حيدي غتعطيك، غتعطيك. عطيت ليها القليه صافي. نعطيني هاكي. طاحت ليها المسكينه. دابا نشريو ليها القليه ونعطيوها ليها صافي. شوف هذيك اللي كاين من الفوق. هادو ما عرفتش كيقولوا ليهم، كيقولوا واحد السميه. شوفي لنا هادشي اللي كاين صراحه، هادشي زوين. مرة بنادم يخرج يبدل الجو.
كاينه البنات. المهم انا شاركت معاكم كلشي. المهم جينا لواحد الكازو كيجلسوا فيه الناس. كنصور لكم رجلي ما بغيتش نصور لكم الناس. المهم على الكازو صافي فاش مشينا درنا مزيان ومشينا للمعرض ومن بعد رحنا للحديقه الطيور وساريت بنتي مزيان. المهم صافي جينا دابا وصلت تقريبا شي 3 ونص عاد جينا لواحد الكازو كنتغداو فيه وبالحق ما معولاش حتى اليوم في الصباح. عاد فقت قلت اللهم نمشي نطلعوا ندوروا شويه شحال هذه ما خرجت البنت. ايوا صافي جينا لهذا الكازو. ايوا مشيت للحانوت شريت الكومير والطون والفرماج وداك التخربيق المونادو بيمون دانون. ايوا صافي هذا الشيء باش تغدينا ماشي مشكل. المهم بنادم غير يخرج شويه يسرح عويناتو ويدور ماشي مشكل. الماكله اللي كلا بنادم ماشي مشكل. هنايا اصلا الناس كيجيو شي ناس بارك الله. الناس كيجيو شي كيدير طاجين شي كيدير الشوا شي كيدير شي كيعمر اتاي. صافي فاش كنتغداو صافي وغادي نهبطوا للبحر ان شاء الله. اللي تغدى بحال هكا وكيجيو هنا كينجوق هنايا كيجيو الدراري هنا كيلعبوا صافي. المهم ملي نغدي بنتي ان شاء الله غادي نطلعوا شويه نمشيو لجهه البحر وندوروا شويه ونمشيو بحالنا للدار ان شاء الله. هادشي اللي كاين. المهم انا ساليتكم معايا واللي درت وريتو ليكم اللي صورت راه صورتو شفتو معايا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم يلا تغدينا دابا. المهم حنا واحد شويه نجلسوا نرتاحوا شويه وغادي نهبطوا ان شاء الله جهه البحر. يلا خليكم معايا ما تمشيوش فيه باش ان شاء الله نصور لكم البحر ولاكوط. يلا باي باي. المهم السلام عليكم الزويناتي. كما قلت لكم المهم كما قلت لكم تغدينا وصافي رحنا البحر باش نسرحوا رجلينا شويه تقريبا. المهم واحد الساعه ولا نص ساعه كاينين واخا ما عامرش. المهم زوين. الا قلت لكم بين شحال هادي بينه وبين البحر من شهر 8 ما جيتش ليه. علاش ما كنجي ليه؟ كنقول الحال بارد وما كاين علاش نمشي ليه. اليوم قلت لهم نمشي نخرج شويه ان شاء الله. كتكون ديال ماكدو ساعه ما فقاش الحال صافي غادي ندورو شويه وان شاء الله غادي نرجعو للدار. هادشي اللي كاين. الجبل هذاك مكتوب فيه الله الوطن الملك. هذاك البلاصه كيقولوا اكادير وفلا معروف اكادير باكادير وفلا. هذوك الديور اللي كيبانوا مارينا جيت مارينا. المهم هادشي اللي كاين. انا البحر كيعجبني بالليل كيعجبني مع ديك 7 ولا 8. المهم كيكون ديك الغروب الشمس سيرتو في الصيف. مازال دابا بارد الحال ما في الصيف كتجي كتكون الصهد والحراره والناس وهذا. كيعجبني مع ديك 8 ولا 9 كنجيو كنلعبوا هنا الكره شويه ونلعبوا ديك الساعه. مع ديك 10 ولا 9 كنرجعوا للدار. دابا لا مع الليل كيجي بكري. المهم دابا يلا تقريبا دابا غتقدر تكون ديك 5. المهم زوين بارد ما كايناش ديك الشمس عاوتاني اللي عرفتو ديك الشمس ديال الصيف. الشمس عادي والناس جاو خرجوا مع عائلاتهم. واحد المعيزه كنعطيها التوكل. درت لي كتلوحه عيزات هدي غتعطيك هدي غتعطيك عطيت ليها القليه صافي. نعطيني هاكي طاحت ليها مسكينه. دابا نشريو ليها القليه ونعطيوها ليها صافي.
شوف هذيك اللي كاينين الفوق. هادو ما عرفتش كيقولوا لهم، كيقولوا واحد السميه. شوفي لالا شوفي لالا. هادشي اللي كاين صراحه، هادشي زوين. مرة بنادم يخرج يبدل الجو. واحد المعيزه كنعطيها التوكل. اوه درت لي في كتلوحو. عيدات هيدي غتعطيك، هيدي غتعطيك، عطيت ليها القليه صافي. نعطيني هاكي طاحت ليها المسكينه. دابا نشريو ليها القليه ونعطيوها ليها صافي. شوف هذيك اللي كاينين الفوق. هادو ما عرفتش كيقولوا لهم، كيقولوا واحد السميه. شوفي لالا شوفي لالا. هادشي اللي كاين صراحه، هادشي زوين. مرة بنادم يخرج يبدل الجو.